السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي الكرام في واحد الموديل نيميرو 3 كونسيرنون بريباراسيون دو كونترول نيميرو 1 بروميير سيمستر. إذا في هذا الموديل هذا كاين شي حوايج جداد. إذا كاين شي حوايج ما عمرنا درناهم. يعني شنو هو الغرض من لي موديل باش نوعي لكم يعني التمارين، هو أنكم تعرفوا يعني الأنواع ديال التمارين اللي ممكن تحط وبالتالي باش تجاوبوا مزيان. إذا هنا غنشرح لكم هذوك لي كيستيون اللي هما يعني جداد، و ميم طون غنعطيكم التذكير بالنسبة لشاك كيستيون. هنا هاد التمارين هادو ولا هاد الموديل هذا خديته من اقتراحات ديال بعض التلاميذ اللي صيفطوا لي تمارين من خلال الفروض المنزليه اللي تعطاهم يعني من طرف الاستاذ. هنا غنشير لواحد النقطه هذه. سمحوا لي بزاف، راه ميمكنش نجاوب كل شيء. علاش؟ لان ما عنديش الوقت بزاف، او ميم طون عندي بزاف ديال الرسائل كونسيرنون يعني هاد المساله هذه، ولكن راكم دائما في البال. اذا بالنسبه لهذوك لي دو موديل اللي درنا، كتعرفوا بلي راه سيونس نيميرو 1 درنا فيها موديل نيميرو 1، سيونس نيميرو 2 كوريكسيون ديال الموديل نيميرو 1، سيونس نيميرو 3 موديل نيميرو 3، سيونس 4 كوريكسيون ديال الموديل نيميرو 2، وبالنسبه لهذا موديل نيميرو 3. بالنسبه لهذا الشيء اللي داز قبل هاد لي سيونس وهاد لي سيونس اللي جاي من بعد، راه تلقاو كاملين الروابط ديالهم في ديسكريبسيون. دائما الا تلفتوا باغيين تقلبوا على حاجه، هبطوا للديسكريبسيون غتلقاو كلشي كاين تماك موجود. اذا بالنسبه لا كوريكسيون غدا ان شاء الله تكون عندكم باذن الله. غندوزو دابا ليكزيرسيس نيميرو 1. برومييرمون ولا هاد ليكزيرسيس كيتكلم على l'arithmétique dans n. La première question: décomposer a et b en produits de facteurs premiers tels que a égale à 1800 et b égale à 3780. دونك هادشي درناه مرارا وتكرارا، دونك عادي جدا. اذا غتقسموا، ما تنساوش بلي راه ديروا لا ديفيزيون غير على لي نومبر بروميي، لي نومبر بروميي 2 3 5 7 انسي دو سويت. اذا لا بروميير كيستيون سي كلير. بالنسبه لا دوزيام كيستيون: كالكولي بي جي سي دي ا بي اي بي بي سي ام ا بي. كتعرفوا بلي راه بي جي سي دي هي لو بلو غران كومان ديفيزور، و بي بي سي ام هي لو بلو بتي كومان ملتيبل. هذه واحد. ثانيا كيفاش كنحسبوا بي جي سي دي ا بي؟ كناخذوا لي فاكتور كومان avec la plus petite puissance. وبالنسبة ل PPCM كناخدو les facteurs communs et non communs بين A و B bien sûr avec la plus grande puissance. بالنسبة ل troisième question: simplifier les nombres suivants. عندي A sur B et racine carrée de AB. هادشي درناه. دونك غتخدموا بالديكومبوزيسيون ديال A و B باش تلقاو يعني la réponse ديال هاد la question. Concernant quatrièmement, déterminer le plus petit entier naturel n pour que le nombre NAB soit un carré parfait. هذه لا كيستيون جديده، ما عمرنا درنا بحال هاد لا كيستيون، جات الفرصه باش تعرفوا كيفاش كتجاوبوا على هاد لا كيستيون. ممكن تحط لكم في الفرض، علاش لا. هنايا قال لك هنايا pour que le nombre NAB soit un carré parfait. كما كتعرفوا le carré parfait. شنو هو le carré parfait؟ c'est un nombre qu'on peut écrire sous forme d'un nombre à la puissance 2. مثلا 9 est un carré parfait. علاش؟ لأن 9 ممكن نكتب على شكل 3 au carré. Par exemple 25 est un carré parfait. علاش؟ لأن 25 ممكن نكتب على شكل 5 au carré. وما تنساوش بلي راه حنا خدامين في l'ensemble n. Donc les entiers naturels. Pour la question numéro 5, calculer le nombre x égale à 1 sur a plus 7 sur b. هاد لا كيستيون حتى هي جديده، ما عمرنا درنا بحال هاد لا كيستيون، ولكن سي لوكازيون. هنا كيفاش غنخدموا كيفاش غنجاوبوا على الكالكول ديال اكس؟ هنا عندي مجموع عددين كسريين، وهذيك ا اللي غديروا تماك ماشي غتاخذوا 1800، و بي الا خديتو 3780 الا بغيتو توحدوا المقامات بهاد لي دو نومبر غديروا بيناتهم الملتيبليكاسيون، غاتيكم واحد العدد كبير. يعني غتستعملوا واحد الطريقه تقليديه، ومن بعد غتبقاو ديروا سامبليفيكاسيون بزاف من اجل باش تلقاو في الاخر النتيجه. نو، ماشي هذه هي الطريقه اللي غديروا. غتوحدوا المقامات، ولكن غتستعملوا ديكومبوزيسيون ديال او بي. اشنو هو المقام الموحد؟ المقام الموحد غتاخذوه هو بي بي سي ام. اشنو هو بي بي سي ام؟ هو لو بلو بتي كومان ملتيبل، يعني المضاعف المشترك الاصغر بين هاد الجوج. وإلا درت الطريقه هذه ورديتو البال مزيان راه غتلقاو يعني لا ريبونس. دونك هذا فيما يخص ليكزيرسيس نيميرو 1.
كنتمنى تجاوبوا عليه، وغدا ان شاء الله كما قلت لكم راه نصيفط لكم التصحيح. Passons maintenant à la question ou bien à l'exercice numéro 2. الوغ بالنسبه للإكزرسيس نيميرو 2 كاين الجديد في هذا الإكزرسيس هذا، شي حوايج يعني ما درناهمش، دونك هذه هي الفرصه باش تعلموهم. دونك كاش تيقول l'exercice numéro 2 soit A et B de nombres entiers naturels tels que P, G, C, D, A, B égale à 24 et A fois B égale à 17856. هنا عوض ما يعطيوني A و B نديرو ديكومبوزيسيون نحسبو P, G, C, D و P, P, C, M، ماشي بحال l'exercice numéro 1. هذا exercice ديفيرون على l'exercice اللي قبل. هنا عطاوني P, G, C, D, A, B وعطاوني A fois B. وشنو هي la question numéro 1؟ La question numéro 1 déterminer les diviseurs communs de A et B. كتعرفوا بلي راه P, G, C, D تيكونوا فيه لي فاكتور كومان، وهنا بغينا لي ديفيزور كومان بين A و B. بالنسبة لا دوزيام كيستيون déterminer PPCM AB. إذا هذا سؤال جديد، وواقيلا درتو ديجا درتو ديجا درتو في واحد لا سيونس. الا عقلتو كنا خدامين بواحد القاعده، عندنا واحد القاعده هنايا معطيه بار ديفينيسيون. اشنو هي هاد القاعده اللي غنستعملو؟ القاعده كتقول بي بي سي ام ا بي فوا بي جي سي دي ا بي ايكالا ا بي. عندي بي جي سي دي ا بي ايكالا 24 معروفه، وعندي ا بي ايكالا 17856 معروفه. دونك يكفي باش نحسب بي بي سي ام اون يوتيليزون هاد لا غولاسيون اللي عطيتكم دابا. بالنسبه للتروازيامون اللي هي لا ديرنيير كيستيون في هاد اكزرسيس نيميرو 2 ديتيرميني ا اي بي. اذا بحال قلتي العكس ديال اكزرسيس نيميرو 1. اكزرسيس نيميرو 1 كيعطيونا ا و بي، والعاده باش كنخدموا حنايا لابيتود اللي عندنا، وراكم عارفين هذا الشيء هذا بلي راه الاغلبيه فيكم يعني كان كيخدم غير كيتعطى ا وكيتعطى بي، كيحسب بي جي سي، كيدير ديكومبوزيسيون بعدا هو الاول، عاد كيحسب بي بي سي ام و بي جي سي دي. دابا العكس، دابا عطاونا بي جي سي دي في الاول، شويه حسبنا بي بي سي ام، عاد قالوا لنا ايوا لقينا ا و بي. اذا هنا كاينه واحد الطريقه متبعه باش نحسبوا ou bien pour déterminer la valeur de A et la valeur de B. Donc هذا فيما يخص l'exercice numéro 2. D'abord ندوزو l'exercice numéro 3 qui nous parle de calcul vectoriel. إذا شتي قلنا l'exercice numéro 3 ABC est un triangle tel que, ou bien ABC un triangle soit E, F et P 3 points tels que عندي AE égale à AB plus AC, وعندي AF égale à 3AC, وعندي AP égale à 2AB moins AC. دونك هاد l'exercice هذا يعني خديته من واحد النموذج ديال الفرض المنزلي اللي صيفطو ليا احد التلاميذ. La première question montre que CB ou bien CP égale à 2CB. إذا غتبداو هنايا انا نعطيكم يعني واحد الاقتراح. غتاخدو سي بي وغتدخلو بين سي و بي واحد لو بوين اون يوتيليزون لا غولاسيون دو شارل، وفي الاخر غتلقاو دو سي بي. شنو هي الطريقه، شنو هو الاختيار ديال هذيك النقطه؟ حيت الاغلبيه ما كيعرفش كيفاش غيختار هذاك لو بوين. غتشوفوا المعطيات سي اشنو حداها و بي اشنو حداها، وغتشكوا بلي راه هذيك النقطه هي الصحيحه اللي غتدخلوا بين هذوك لي دو بوين. او ميم طون كتشوفوا اشنو عندكم في هذوك لي دوني اللي عندكم ديال الاختيار ديالكم، وشنو هي الحاجه اللي باغي نوصل ليها في الاخر. انا في الاخر باغي نوصل الفيكتور سي بي. دونك هذا فيما يخص برومييرمون. دوزيامون كونستروير لا فيغور. دونك نورمالمون في العاده لا بروميير كيستيون هي كتكون هي كونستروير لا فيغور. دابا هي لا كيستيون نيميرو 2 نحترموا حنا لوردر ديال لي كيستيون. دونك كونستروير لا فيغور غترسموا التريونغل وغترسموا هذوك لي بوين اللي عندكم او اف و بي و داكور او اف و بي. وي هنا باش ترسموا ما تنساوش بلي راه عندكم هنا ا ايكال ا بي بلس ا سي. ملي تيكون عندي فيكتور ايكال لا سوم ديال دو فيكتور، راه عندي تماك واحد الباراليلوغرام. الا عقلتو اللي مازال ما ضبطش يعني الطريقه ديال انشاء الشكل، انا نقول لي غتمشي لسيونس نيميرو 2 ديال كالكول فيكتوريال، فيه جميع الانواع ديال الاشكال اللي ممكن تحط.
انا حاولت باش نعطيكم جميع الانواع. اذا شنو غدير؟ غتمشي للبلاي ليست ديال طون كومان وغدير في العنوان غدير كالكول فيكتوريال سيونس 2 اوتوماتيكمون غيطلع لك لا فيديو اللي فيه كونستركسيون ديال لي فيغور وغتفهم مزيان. دونك هنا قلنا ا او ايكال ا بي بلس ا سي، سيتادير كاين واحد الباراليلوغرام تماك، و ا اف ايكال 3 ا سي عاديه، وبالنسبه ل ا بي ايكال 2 ا بي موان ا سي كاين باراليلوغرام. ديما ملي كتلقاو فيكتور ايكال اون فونكسيون ديال دو فيكتور عرف بلي راه كاين تماك واحد الباراليلوغرام فرد راسو. اوردو البان لي سونس، لو سونس ديال لي فيكتور. دونك هذا فيما يخص دوزيامون. دابا غندوزو للتروازيامون. الوغ بالنسبه للتروازيامون عندنا بتيتا montrer que EF égale à moins AB plus 2AC et PF égale à 4AC moins 2AB. هنا باش تجاوبوا على هاد لا كيسيون هادي غتاخدوا بعدا EF غتدخلوا واحد لو بوين بين E و F en utilisant la relation de Charles. كما كنقول لكم دائما شوفوا اشنو هما المعطيات اللي عندكم وفين هو لو بوين داريفي، فين باغي توصل، يعني اشنو هما لي فيكتور اللي باغي توصل لهم في الاخر، وهذاك لو بوين دو ديبار شوف واش ممكن واش كاينه شي علاقه باش توصل هذوك لي فيكتور اللي عندك في لو بوين داريفي. و بي اف نفس الشيء غتدخلوا واحد لو بوين بين بي و اف وغتخدموا بشارل وفي الاخر غتلقاو 4 ا سي موان 2 ا بي. لا كيسيون بتي بي ديدوير كو لي بوين او اف اي بي سون الينيي. قلت لكم دائما الا عندي 3 بوين لالينيومون ديال 3 بوين سيتادي خاصني نبين واحد العلاقه. اشنو هي هاد العلاقه هادي؟ خاص نلقى واحد الفيكتور ايكال ان نومبر فوا ان اوتر فيكتور وكاين واحد لو بوين اللي كتعاود. مثلا هنا بغيت نبين ان او اف اي بي سون الينيي. باغ اكزومبل غناخدو باغ اكزومبل غتلقى او اف ايكال ان نومبر فوا او بي او بيان اف بي ايكال ان نومبر فوا او بي الى اخره. المهم ليسونسيال هو تكون عندي واحد لو بوين اللي كيتعاود. بالنسبه لبتي سي ديدوير كو او اي لو ميليو دو سيغمون اف بي. ملي كتسمعوا ديدوير يعني مما سبق، ما تفكرش في شي حاجه اخرى، يعني مما سبق شنو عندك قبل وعلى اساس داكشي اللي عندك قبل غتجاوب على لا كيستيون او لو ميليو دو سيغمون اف بي. يعني باغ اكزومبل بين ليا بلي راه مثلا اف او ايكال او بي، يعني خاص لي دو فيكتور يكون عندهم نفس لو سونس، ولا اف او égale à 1 sur 2 fp ou bien pf égale à 2 fois pe ou bien pe égale à 1 demi pf إلى آخره. هذا فيما يخص la question petit c. ندوزو دابا للكاتريامون. كاتريامون عندي بتيتا construire le point G، يعني خاص ترسم لو بوين جي باش تكمل لا فيغور ديالك باش تاخد عليه لو بوين. construire le point G tel que PG égale à 2 BE. واش كاين هنا واحد لو بوين اللي كيتعاود؟ لا ما كاينش لو بوين اللي كيتعاود. اذا هادوك لي دو دغوات نورمالمون خاص يكونوا باراليل، سيتادير هادوك لي دو فيكتور ils sont collinéaires و لي دو دغوات sont parallèles. يعني غترسم في الاخر غتلقى BE est parallèle à PG و PG فيه جوج ديال المرات جوج ديال لي ديستانس ديال BE. هذا فيما يخص بتيتا. Petit b, montrer que AF est parallèle à PG. باش تبينوا دو دغوات parallèle خاصكم تلقاو فيكتور égal à un nombre k fois un autre vecteur. هنا خاصكم تلقاو مثلا AF soit AF égal à un nombre fois PG ou bien vecteur PG égal à un nombre fois vecteur AF. بحال غير هو ك ما غاديش يكون بحال اللي خدا ا اف ايكال كا فوا بي جي وكاين اللي خدا بي جي ايكال كا فوا ا اف، راه ما غاديش يكون عندهم نفس نفس العدد بيان سور، غير الا كان لو نومبر 1. اذا هنايا كنظن بان هذا الشيء واضح. بالنسبه لهاد ليكزارسيس نيميرو 3 يعني اللي فيه لا غولاسيون دو شارل مزيانه غتخدموا بها بزاف، غترينيو عليها مزيان. فيها دوزيامون يعني الكونستركسيون ديال لا فيغور. فيه تروازيامون لو ميليو، كاين تلام اللي كيسولوا بزاف على لو ميليو، ها هو لو ميليو. كاين لالينيومون ديال لي بوين وكاين الباراليزم ديال دو دغوات. دونك جو بونس ان هذا التمرين هذا غني، يعني فيه تقريبا جميع الفقرات.
غير هو بعض المرات ملي تيقول لك مونطري كو فيكتور ايكال ان نوتر فيكتور ولا اون فونكسيون ديال دو فيكتور، الاغلبيه ديال التلاميذ كيلقاو مشكل، ما كيعرفش باش غيبدا شنو هو لو بوين الصحيح اللي غيدخل بين هذوك لي دو بوين، كيتخربق. انا غنقول ليه شوف، مع لونطرينمون مع كثرة التمارين راه كتولي كتعلم وكتعرف، يعني راه محدك غادي وكتعلم. انا براسي باقي كنتعلم. دونك الانسان اشنو هو ليسونسيال؟ ليسونسيال هو انني ندير اللي عليا باش يكون عندي واحد الباكاج ونطبازا مزيان لي زاني بروشين. اذا اون فوا كتخدم مزيان في واحد الماده معينه وكتصبر، من طبيعه الحال في الاول كتاخذ واحد ليكزارسيس ما كتعرفش ليه، كتلقى مشكل في واحد لا كيستيون، كتعصب، يقدر تخلي يعني هذاك ليكزارسيس وكذا. لا، خاصك شويه ديال الصبر وواحد المجهود. اون فوا كدير واحد المجهود راه كاين تقدم ملموس، كدير واحد ليفور كتقدم في هذاك يعني في لي نوسيون دو باز وكذا. ليسونسيال هو تخدم بواحد الطريقه اللي هي عقلانيه، واستعمل ديما في المنطق في الاجوبه ديالك، حيت الا طبازيتي مزيان العام الجاي غتخدم بواحد اريحيه، وفي البكالوريا غتجيك المسائل العاديه، ما غاديش يعني ما غاديش تدمر مزيان، ما غاديش تضرب تماره كيما واحد ما مبازيش. اذا هادو هما النصائح اللي ممكن نقدم لكم. كنتمنى لكم التوفيق، وكنتمنى تجاوبوا على هذا الموديل. عندكم تقريبا 24 اور ماكسيموم، وملي غتشوفوا لا كوريكسيون غتستافدوا من الاخطاء ديالكم، شنو هي الحاجه اللي جديده بالنسبه لكم، وهكذا الانسان راه كيتعلم. دونك كنتمنى لكم حظ موفق. as we say every day, see you next time ان شاء الله.